كيما هذه الشابة هذه اللي راك تشوفوا فيها، هذه بالنسبة للناس اللي تحب الكرفان ويحبوا التخييم. هذه ماشي غير للتخييم خاوتي، لا لا، هذه كيما نقولوا تاع شركات، يجيبوا شخصيات مهمة ومن لداخل الشبوب والهبوب. بصح خويا تعرف واش شحال دير ولا من الاخر؟ باش تعرف شحال دير برك نقول لك هذه دير، باش نطلعوا عليهم بعد نقول لكم شحال تسوى. الله يبارك. وهنايا الاخضر افتح، هكا شو الاخضر. هذه في 300 دي الشبوب والهبوب. هاتو نشوفوا شحال السومه. 2000 في 300 دي 2021 تدخل الجزائر، 26000 كيلومتر. Van Kleinbus معناتها بوس صغير، 71990، حب يقول 1,450,000,000 هكذاك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال ونشري وحيده. 71000 راهي دراهم. الله يعطينا الخير ان شاء الله. صلوا عليه. نروحوا لسيارة اخرى خاوتي. عندنا نعاودو احمدو كيما هذه ال V 100 Vito 116 CDI دير 26990. المهم هذه تقريبا ارخص واحدة دير 520 مليون ولا. بعد يجوا هذو Vito كيما هذا تاع قبيلة دير 57000 اورو. هذو قاع يدخلوا الجزائر جدد. هذه 36000 معناتها 750 مليون 800. هذو راك تشوفوا هذو خاوتي يشويو، هذو غاليين. وكاينين GLB ولا GLB هذيك منا ثاني 47000 48000 47000 خاوتي. المهم لازم ندخلوا لداخل 42000 معناتها خاوتي 42000 حاب يقول كاع فوق 900 مليون جزائرية. هذو اللي راك تشوفوا فيهم هذا كاع 47000. المهم واش نصور لك واش نخلي لك. اللهم صل عليك يا رسول الله. ندخلوا لداخل خاوتي ونشوفوا كاش ما دايرين طوموبيلات شابين. صلوا عليه. زعما هذو ماشي شابين. شوف شبوب ولا هبوب. شوف كي تشوفوا هذه عرف باللي هنا كاين غير تريسيتي، سيارات تريسيتي E 300 E 300 E يا حبيبي. شو السومه؟ شوف من الاخر 98 ولا 100,000 وخلاص. زوج حروق صار عليك الفاميليا. هاي moins trois ans، هاي moins trois ans. E-Classe. الله يبارك ما شاء الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. الله يبارك. شوف يا حبيبي شوف ما شاء الله. صلوا عليه.